يا لطيف، ليش هيك كل هالبرد؟ يا ربي دخيلك الساعة، ليش هيك كل هالبرد؟ شو بدنا نروح على الشغل والله نحن هيك؟ يا ربي دخيلك على هالعاصفة، لا ايش هالبرد يا تدول؟ لا ايش بقى ايش في؟ ولك برا في عاصفة برد بوز، شو هاد؟ لك حتى عم تنزل مطر كبس. ايش بدك تعمل عشان شغلك؟ شلون بدك تروح؟ ولك انه شغل؟ شغل، مالك شايف الجو شقد برد بوز؟ انا ماني رايح على محل منوم، انا هون بارض ماني متزعزع. ايه الاولاد كمان شلون بدهم يروحوا على مدارسهم؟ مدارسهم؟ ولك انه مدارس؟ عبالك انا بالبيت لعطل وتقدر تبعتيهم على المدارس؟ خلص خلي يغيبوا اليوم ما يروحوا، بما انه العيلة اليوم كلياتها معطلة. قومي اعملي لنا الله هيك فطور عجمي من تحت ايديك يكون على كيف كيفك، انا اعملي لي كباسات جبنه فطور. يعني انت ما رحت على شغلك كرمال البرد وما بعت اولادك على المدرسة كرمال البرد، بدك يعني اقوم اعمل لك فطور؟ لا سيدي مالي قايمة، ولا قومي يا حمي لا تعصبيني، انفلق مالي قايمة. قومي ولا اقسم بالله كف خمازي هيك على خلقتك بخلي سنانك يمشوا قدامك مسيره. ها ايش بدك تعمل؟ صحيح ما عادش تقومي تسوي لنا فطورك بعد عمرك؟ ماشي لنشوف ابنك كمان بده يقوم يجيب عدة فطور لما بقوم كمان، ويضل يطردكم ان شاء الله. برد برد. عبادة خدوج، لا ايش هالمناظر هي؟ عاملين حالكم نايمين على اساس انا ما بعرف مو؟ قوموا اسمعوا هالخبرية، مو اليوم ما في روحة على المدرسة؟ صلاة محمد عم تحكي عن جد؟ يا ستي انت احلى اب بالعالم كلياته، الله اكبر. اي والله اقسم بالله العظيم ذكريني بعيد يوم اجيب لك هديه مرتبه. اي قوم قوم تعال قوم، مقابل انكم ما تروحوا على المدرسة في شيء بدكم تعملوه، يلا الحقوني. اقسم بالله العظيم لسه جواتي عم بقول مستحيل يمرق موضوع هيك الا لما يكون في لنا من موضوع، خير ان شاء الله. قوم ابوك كمان اليوم معطل، بدك تنزل تجيب لنا فطور من تحت، يلا عشان نفطر سوا. نعم بهي الساعة؟ الساعة 7 الصبح يعني ما رحنا على المدرسة، ننزل على الشارع يلا. مستحيل مستحيل. قوم بكرامتك احسن ما اندهلك لابوك. ها ولا قال لك ابو عبيدة ما بده يروح. شلون ما بده يروح؟ وينه وينه؟ سمعت؟ تهديد كمان يعني؟ ماني نازل وماني نازل يعني. هيك لكن بسيطة. قوم انزل بسرعة ولك بسرعة. قايم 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 وبسرعة، لا تنام بالحمام. ها شو هاي؟ عاملة حالك نايمة يعني، بدك تقومي ولا؟ من دون ولا؟ من دون ولا؟ قايمة بكرامتي انا بسرعة، معك دقيقتين بس بتكوني مطبخ على بتجلي، فهماني ولا لا؟ راحت راحت. جري هدي تم ناقص. يا حشرة انت اصلا لك حصة دعيني عندي، طولي بالك. هالمرة قضت معنا هيك، ما تجي جايتك بالخرطوم، الحقيني على المطبخ بسرعة. ولك في حدا بفيق حدا هيك؟ ايش هالجو هاد يا ربي دخيلك، مو طبيعي منوب. اي والله الجو كل ما يروح عم بصير برد، بس ما في داعي للحرام يعني. ها برد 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 برد. هي مكرش فاقت، وين رايحة؟ في عندي جولة تحت برج ايفل، بدي اعمل shopping، رايحة على المطبخ. لك بطريقك عمري لي كاسة شاي تكون عجمية على كيف كيفك. هي علينا رجعنا لنفس القصة. ردي ها، ردي ردي سمعانك ردي. بوز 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 بقى مو بوز. صار الجو شوب نار هلا كثير. هي فطوركم امسكوا، انا ما عاد انزل تحت منوبها، بظن سالتي وصلت. إيه لا وصل وصل وصل. إيه لا شكلها وصلت نظامي. بتعرف يا بابا كان بدنا شغله هلا تدفينا. ايه والله جبتها. ايه والله. إيه بس شو هو اللي راح يدفي؟ انا بقول عندي، احذروا بقى شو جهزت لكم. عملتي لنا بليلة امي. بليلة؟ لا انت في بخك شيء بليلة غير شيء. انا بقول لك اكيد عملت لنا طبخة يبرة وتحتها فرشة عصاعيص ودهنة واخلع. إيه لا ما حزرت كمان غير شيء، فكروا منيح. إيه شو لك يا امي والله حيرتينا. ولا فكروا منيح عبالكم ما بتنعمل غير بالشتاء يعني، بس دخل الشتاء لازم تنعمل، فاسمها مربوط مع الشتاء يعني. بس دخل الشتاء بالطريقة موجودة. شو هي؟ اوعى يكون اللي ببالي. لا انت اذكى وحده بالبيت كلياته، انا كنت عرفانه عندي ذكية هي اللي حزرت. عملت لكم عدس. والله كنت عرفانه من لما قالت الشتاء انا ما راح اكل. ولا انا ولا انا ولا انا. شوفوا شوفوا حتى انت كمان معهم. يا سيدي ما في غير عدس، وبدكم تاكلوا عدس، واذا ما خلصت بكره ما في غير شيء، بقى بتخلص اليوم بكره بعد بكره ما في غير عدس. العدس هذا اللي دم ناقص. مالي غيره هلا، اذا حكيت معهم جيبوا لي order مباشرة. الو، بالله مطعم وجبات غربية؟ اي نعم تفضل. بدي اطلب من عندكم هلا order والله. لك انت حمار كني؟ يخرب بيتك من حالك، في حدا بيطلب order بالوقت هيك؟ لك انت ما في دم؟ ما في احساس؟ فين جو بدك تاكل؟ يخرب بيته من حاله، ايش قلت له انا؟ تعال هون، تعال هون، تعال، تعال هون. لا ماني جاي، ماني جاي، اللي بده يتحمم بشرف حالي من الشباك بنتحر والله. شلون يعني ما بدك تتحمم؟ بدك تقضيها لك طوش تدا معفن؟ اي نعم رح ابقى هيك وما رح ادخل الحمام النوم لحتى يصير الصيف، وبس يصير الصيف بفكر اذا ادخل اتغسل ولا لا. يا بني ادم فوت تحمم، ريحتك طلعت وخنقتنا. ايه وين المشكلة؟ حطوا كمامات، مو احسن بدخل لجوا وبوس، جوا بموت بموت. بتموت؟ ايه؟ تريد تموت هلا ولا تموت جوا هنا واحسن لك؟ خلص برو برو برو. يعني جلي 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 كل يوم جلي. مين حبيبي بقى انا؟ اكيد مو انا، ما بعرف دخلت اكل شيء امي، ما انا حافظانه على الغاية. اي طلب رح تطلبيه هلا بهالجو بهالزمهرير هاد مستحيل يتنفذ، الا اذا بدك شيء روحي لعند حبيبك الحقيقي، اخر العنقود يلي عايش بكيفه على هالبيت. وشلون عايش معنا وليش عايش معنا ما حدا بيعرف. اصلا هو بيعرف في زي قلت له ما يجي قلت لك انا امي قلت لك جوات البيت مستحيل، فما ادراك انزل هلا على الشارع، لا تفكر مستحيل مستحيل من سابع المستحيلات يعني. ولك عم بعمل لكم اكل كل اللي بدي اياه من تحت، قنينة زيت ورز، شو ما كان يكون ما خرج. انت فكرني اجي اترجاك يعني؟ بدك تقوم ولا اشو؟ تركيا دخلت القطب الجليدي ولا شو؟ إذا الجو هون هيك برد، شلون برا؟ نسيت أقول جيب معه خبز، إن شاء الله لحقه بيطلع. عبادة ارجع ارجع روح جيب معك خبز وتعال بسرعة، ولك بعد ما طلعت كل هالمسافة وجبت بدي اروح، ولك يلا تغسلت وتغسلت الله رجعت تغسل مرة ثانية وليه بوظت. ولك ولك.